لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال العلا من طبعه الغضب. ومن يكن عبد قوم لا يخالفهم إذا جفوه ويسترضي إذا عتب. قد كنت فيما مضى أرعى جمالهم، واليوم أحمي حماهم كلما نكب. لله در بني عبس لقد نسلوا من الأكارم ما قد تنسل العرب. لئن يعيب سوادي فهو لي نسب، يوم النزال إذا ما فاتني النسب. إن كنت تعلم يا نعمان أن يدي قصيرة عنك فالأيام تنقلب. اليوم تعلم يا نعمان أي فتى يلقى أخاك الذي قد غره العصب. إن الأفاعي وإن لانت ملابسها عند التقلب في أنيابها العطب. فتى يخوض غمار الحرب مبتسما، وينثني وسنان الرمح مختضب. إن سل صارمه سالت مضاربه، وأشرق الجو وانشقت له الحجب. والخيل تشهد لي أني أكفكفها، والطعن مثل شرار النار يلتهب. إذا التقيت الأعادي يوم معركة تركت جمعهم المغرور ينتهب. لي النفوس وللطير اللحوم، وللوحش العظام وللخيالة السلب. لا أبعد الله عن عيني قطارفة، إنسا إذا نزلوا جنا إذا ركبوا. أسود غاب ولكن لا نيوب لهم، إلا الأسنة والهندية القضب. تحدو بهم أعوجيات مضمرة مثل السراحين في أعناقها القبب. ما زلت ألقى صدور الخيل مندفق بالطعن حتى يضج السرج واللبب. فالعمي لو كان في أجفانهم نظر، والخرس لو كان في أفواههم خطب. والنقع يوم طراد الخيل يشهد لي، والضرب والطعن والأقلام والكتب.